هذا منو يدق؟ الو، حياك الله، هلا مرحبا. الله يسلمك. والله بهذا المكان اللي قلت لي هي هاي الجزيرة بعيد. يا اخي جايبنا، انت وين جايبنا الجزيرة هاي؟ المفروض تجيبنا جزيرة حلوة بها. هسه بس غابه وشجر. هسه تجي. يلا تعال، يلا منتظرك. هلا بيك، حياك الله، هلا بيك. هسه هذا وين صار؟ صار لي ساعة منتظر. يا الله، شنو هذا؟ استخير كوني جهاز. ما ادري شنو يتحرك هنا. يا محمد، يا علي، يا الله، هاي شنو؟ هسه خل جهاز، خل كوني جهاز. اطلع. هذا شنو هذا؟ هذا وين راح؟ وين صار هذا؟ دخلت بمكان مسكون. الو، اقول لك دخلت مكان مسكون، ما ادري شنو تتحرك فيه. إيه، تعال بسرعة. وشنو ما تقدر تجي؟ راح ما راح اموت. سدوه. هذا ما جاء. خليه. يا الله. انت منو هنا؟ انت منو؟ انت منو؟ انت منو؟ ايش تسوون هنا؟ لا ندور على الكنز احنا. ايش تسوون هنا؟ انت ايش تسوي هنا؟ انا جاي ابحث عن كنز، انتم نفس الشيء؟ ايه. ارجع لي ورا، ارجع. ارجع. ايش تسوون هنا؟ منو؟ جاي ندور على الكنز. يعني صار انا منتظر من الكويت، وانتم؟ وانا مقتدر من الكويت. انتم شو تسوون هنا؟ سولف لي شنو قصتك؟ انا قبل فترة اجيت ادور على الكنيز، وبعد شاء القدر انه اجي لهاي الجزيرة وانا ما اعرف كل شيء من يمها. ممكن تحدثني؟ حدثكم. حدثنا انت ايش كم نفر؟ ايش قد كنا فقدت؟ 5 نفرات وماتوا عندنا 3، ظلنا بس ماتوا 3. ظلنا بس 2. وين راحوا؟ انا المجموعة مالتي تشقد 10 نفرات. شنو البدوان؟ يا شو تسوون هنا؟ تسوون منو؟ منو؟ ذبالك ذبح ذبح. انت منو؟ جيت ادور على الكنز. ها لا عاد احنا صرنا ثلاثة. قبل فترة احنا شنو وين؟ هسه انت مجموعتك 5 وانا مجموعتي 10، انت ايش قد مجموعتك اللي ماتوا؟ انا مجموعتي 4 ماتوا هسه 3. صرنا احنا 3، لازم نتحد على مود نلقى الكنز. يلا ايد بايد، يلا تعال. شنو نلقى الكنز. يلا هسه ايش راح نسوي احنا؟ وهاي الجزيرة كلش خطرة، وهاي الجزيرة انفقدوا أكثر من 20 شخص فيها وهم جاي يبحثون عن الكنز. فيا أخوان، شو اسمك أنت؟ انا اسمي علي. أنا اسمي منتظر، وأنت اسمك قلت لي مقتدى. هسه لازم نصير فريق احنا على مود نتحد، تمام؟ وراح نبحث بهاي الجزيرة على الكنز، واللي نلقاه المقسوم بالنص، صحيح لو لا؟ صحيح. يلا هسه خلينا نمشي سوا. اريدك تسولف لي عن هاي الجزيرة، انا استوني اجيت بيها، حدثني شوية عنها، شنو الجزيرة؟ جزيرة بيها حيوانات خطرة وكل شي بيها. يعني احنا راح نخاطر على مود نلقى الكنز، صح لو خطر؟ صح. خلينا نستكشف شوية الجزيرة، تعال ويانا قوم. هاي الجزيرة خطرة خوف، ندخل بأعماق الجزيرة. روح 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 بسرعة بسرعة، روح روح روح. صاعد يباكم هنا صاعد. واخري تلزقتيلي واخري. باع هاي الأماكن كلش خطرة، انتبهون يعني. باع يعني هيك هسه مثل هاي خطورة كلش، هاي خطر. استنى لا قرب عليك.